خبر؟ كيف حالك؟ كويس. من وين جيتوا انتوا؟ من وين خشيتوا؟ احنا جينا، هذه بلدنا. بلدات؟ مين قال لك إنها بلدنا وارضنا هذه. ما بلا ارضك بلا هم الكذاب. حبيبي جايب لي كلب معك يوم تقعد هيك نجسنا بكلب. اربطه حبيبي، اربطه. هلا انت بتعرفنا احنا مين؟ انا مش عارف كيف داخلين وكيف جايين هان انتوا. مش عارف. اشكالكم مش هان انتوا، انتوا كيف خشيتوا هان؟ كيف جيتوا؟ انا مش عارف. هذه ارضنا حبيبي. ارض مين؟ ارضنا، هاي ارضنا. بلا ارضك بلا كلام فاضي. بلا ارضنا، هذا ارض جدودنا واولاد اولادنا حيضلوا فيها. هذا ارض جدودنا واولاد اولادنا حيضلوا فيها، حيضلوا فيها. خوفوا حد انتوا؟ حبيبي من وين فوتك؟ انا بعرفش عبراني. انت من وين؟ من هون. من وين من هون؟ فلسطين. وين؟ فلسطين. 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 وين؟ طيب هي ارضك ولا شو؟ طبعا ارضي. حلو، هي انها ارضك. حلو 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 كثير، برافو. طيب مسجل هاي بالطابو؟ طبعا مسجلة كل شيء. شو اسمك؟ ابو ايمن. ابو ايمن. نعم. ابو ايمن. هلا احنا مش شايفك خايف يعني يا عم ابو ايمن. وخاف من ايش؟ انا في ارضي، اخاف من ايش؟ مش خايف. هلا انت عارف احنا مين؟ انت مستوطن، ايش انت جاي ليش بدك مني؟ هلا بدي اجيب لك ورقة. ايوه. تمضي عليها. على ايش؟ حلو كتير. تتنازل فيها عن كل املاكك حتى ارضك هذه. ليش اتنازل؟ لانه هاي احنا ارضنا، هاي ارضنا، ارض جدودنا. لا انت كلام هذا تاريخك مش مزبوط. هذا ارض جدود جدودنا، احنا هان مزروعين، خلقنا هان، ملناش لا جينا من برا ولا موجودين احنا. انت اللي جيتني من برا، من روسيا ومن وين؟ بدك تاخذ ارضي هيك يم ولا بمضي لك لو بدك تقتلني هان. انا بدي اديك مصاري. مصاري. مش المصاري، ورق بيطير، هذا ورق بروح، ورق بنصرف، الارض باقية. هدول فلوس، فلوس بديش فلوسك، بديش فلوسك، فلوسك خليها الك. انت بلدك مش عندي، هذه ارضي انا متجذر فيها، هذه ارضي انا متجذر فيها، هذه ارضي انا متجذر فيها، متجذر فيها. انا واولاد اولادي حنضل فيها. شو انتوا جايين؟ احنا عندنا طيارات، عندنا دبابات، نقدر نقصفك باي وقت. اقصفني وما بهمش، لكن موجودين. لو متنا تحت الارض رح نطلع، لو متنا تحت الارض رح نطلع، رح نطلع برضو بنضل نتحرك تحت الارض. مش امين منها الارض، انت اللي واقف عليها. بس هي اللي عندي. الطالب بدي. ايش يوديها؟ يعني يوديها صورته من خاص. عمال بقوله هو بفهمش عبراني. بفهمك، بفهمك، فاهمك. انت بتكذب علينا. اكذب؟ انت بدك تحقق محكمة؟ انت عامل لي هان في الخلاء عندي في ارضي. طب ما احنا اشترينا باقي الاراضي، بدنا نشتري هذه كمان. اشتري، انا بموت فيها. اللي باعك هذاك داشر بفهمش. حبيبي انت مش خايف على اسرتك؟ ولا اسرتي ولا غيره، بنموت غيرنا بيجي. نخدمك تحت امرك، تحت رجليك. احنا هون جايين نخدمك والله، تحت رجليك. احنا بنعطيك فلوس كتير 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 حبيبي. يا حبيبي انا عارف كيف خشيتوا هان، والله ما انا عارف كيف خشيتوا غزة انتوا. 3 مليون. ولا كل مصاري الدنيا. مليارات الدولارات. ولا بدي، لا لا. بديك جنسية ثانية. ولا بدي جنسية، لا لا، بعد هالعمر ما بدي جنسية أنا. شو أنا في عمري فوق 60. شو هذا اللي بالصوت؟ هذا الأذان، لا إله إلا الله. وجه على القبلة، على الكعبة وبنصلي. طب ممكن نصلي مع بعض؟ بنفعش. ليش؟ لا. ليش يهودي؟ دينك غير ديني. أنا مش يهودي. أنت مين؟ أنا عربي. عربي؟ أنا عربي زي زيك. مبين عليك عربي. من وين عربي؟ شايف؟ عربي. من وين عربي؟ شايف عربي. احنا عرب. طيب. من غزة. تمزح. انا مؤمن شويخ. والله تبع برنامج الكاميرا الخفية. تخش فيها القرد من اسرائيل. احنا عرب كاميرا خفية هاي، هون في كاميرا، هون هون في كاميرا، هون شايفها، هون تحت الشجرة، هون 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 في كاميرا، هي طلع المصور، شايف هون في كاميرا. طول بالك، طول لا لا بسيطة بسيطة. بس على فكرة انت الحمد لله انت.